بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. معكم مدام سلو حسيبة, enseignante à l'école supérieure de gestion et d'économie numérique. Module comptabilité des sociétés, chapitre modification du capital. L'objet de la vidéo, c'est une application à une des formes de diminution du capital. Donc, اليوم راح نهضروا على diminution du capital. Une troisième forme de diminution du capital. واش هي diminution du capital par résorption de la perte. معناه هنا المؤسسة دارت des pertes وين elle était obligée انه تمتص هاد la perte باش بتخفيض رأس المال. خلينا نشوفوا هاد l'exemple. عندي يسار constitué de deux associés x و y. x عنده 150 حصة و y عنده 50 حصة. L'extrait du passif du bilan de cette société se présente ainsi. Capital émis, indemnité حصة, de valeur nominale de 1500. Donc, le capital تاعي هو 300 000. عندي réserve légale تاع 30000, عندي autre réserve تاع 50000, عندي un report déficitaire. Un report déficitaire تاع 140000. Donc, la situation nette هي 240000. Situation nette مقصود بها هنا les fonds propres finalement. Les fonds propres تاعي هما 240. Sur proposition du gérant, l'Assemblée générale décide conformément au statut d'imputer les pertes sur les autres réserves. Les autres réserves pour la totalité. Soit 50000. واش معناها؟ انه لا بيرت هذه اللي هي 140000 لازم doit être affectée. لواش 50000 منها سي اوتر ريزيرف. دونك هنا راح نحي هذه اوتر ريزيرف نمتص بها هذه 140, ولكن ما تكفينيش. اي نعم, ما تكفينيش هذه 50 باش نمتص هذه 140. دونك شحال يخصوني 90000. داكوغ. دونك 140 نحي منها 50000 اللي هم اوتر ريزيرف, يبقاو لي شحال 90000. دابا نقلك هذوك 90000 نقصهم من واش؟ من لو كابيتال. معناه 300000 هذا نقص منهم 90000 المتبقيه لامتصاص هاد الخساره. كي تنقص 90000 من 300000 الكابيتال تاعك شحال راح يولي؟ 210000. 210000 صح. هنا في الحقيقة باش تخفض هذا رأس المال عندنا طريقتين. عندنا دو زيبوتيز. سوا on va réduire la nominale تاع الحصص, نخفضوا من القيمة الاسمية تاع الحصص, ولا كاريمون نقصوا من عدد الحصص. دونك نعاود نذكرك انه القيمة الاسمية كان عندي 200 حصة. كان عندي 200 حصة والقيمة الاسمية تاع الحصص كانت 150000. دونك كي نضرب 1500 معذرة ماشي 150 1500. نسجل هذه وانا صايمة دونك تفهموا شوية. طلبة, الفكرة هي واش كم هاد 200 تضربوا في 1500 تلقى 300000. انا هاد 300000 واش حبيت نرجع؟ 300000 حبيت نرجعها شحال؟ 210. 210 هذه سوا خاطر هذه 210 ثاني لازم تكون هي عباره عن نتيجه تاع ضرب عدد الحصص في قيمه الحصه. دونك الفكره انه سوا تنقص من 200 سوا تنقص من 1500. هذوما لي زيبوتيز اللي كاين. سوا تنقص من عدد الحصص سوا تنقص من القيمه الاسميه نتاع. باسكو هنا الطلبه قلت لكم كي دير 200 في 1500 تلقى 300000. انا حبيت نلقى شحال؟ حبيت نلقى 210000. دونك اللعب يكون سواء على 1500 سواء على 200. دونك نشوفوا الامكانيات كيفاش ندرسوهم. هنا قلنا لا بروميير هيبوثيز ريدوير لا فالور نومينال دي بار, معناها هذيك 1500 نقصها, ولا ريدوي لو نومبر دو بار, معناها 200 هذيك نقصوها. دونك حبيت برك نعطيك ملاحظه انه لو كابيتال هذا اللي راه اونتر اكس و واي من
انك تحسب بالبورسونتاج. لقيت هذايا اللي راهو يساوي 150 حصه داخل 200، لازم نعرف انه يساوي 75% من الكابيتال. دونك هنا لازم تحوسوا البورسونتاج على الحصص، من عدد الحصص، وانما روح حوس على البورسونتاج. دونك اكس شحال يسال في الكابيتال؟ هذه هي يسال 75%، اي يسال 25%. صح. نبداو بلا بروميير هيبوثيز طلبه اللي هي ريدوير لا فالور نومينال تاع لي بار. الوغ سي اون ريدوي لا دي بار سيلسي، لازم تعرفوا انه ما لازمش تحبط تحت القيمه القانونيه. هنا سي اون صاغ، دونك ما لازم تحط تحت 1000 دينار. داكوغ، كانت 1500 دينار ما لازمش نحبطها تحت 1000 دينار. تري بيان. دونك على بالي لازم نحبطها اونتر 1500 و 1000 دينار. شحال؟ الوغ هنا لازم تعرفوا باللي القيمه تاع راس المال شحال ولات 210000. 210000 وعلاش؟ هاي 300000 القديمه ناقص قيمه التخفيض اللي هي 90000. صح. بويسك راني حابه نحافظ على 200 حصه. دونك واش ندير؟ نحكم القيمه تاع راس المال الجديد اللي هي 210 نقسمها على عدد الحصص اللي حافظت عليه. شحال نلقى ليك قيمه كل حصه غتولي 1050. غتولي 1050. داكوغ. تري بيان. معناه انه القيمه الاسميه تاع الحصص جات من 1500 الى 1050. عدد الحصص بقاو 200 حصه. ليكريتور كونطابل كيفاش ندير؟ نقص جو ديبيتي لو كابيتال مي ب 90000 و اوتر ريزيرف نحيهم كامل باش 50000. هنا واش درت؟ غوبور ديفيسيتير هذاك كان 140000 راني تخلصت منه. دونك imputation des pertes sur les réserves et le capital. هذه في الحقيقه سا لا ميم اكريتور، فقط واش الحساب الداخل اللي راح يتبدل. لا دوزيام هيبوثيز انه ريدكسيون دو نومبر دو بار، معناها نحافظ على 1500، هكذا نحافظ على 1500، نحافظ على لا فالور نومينال تاع الحصه اللي هي 1500، ولكن جو في réduire le nombre de parts. هنا l'annulation c'est-à-dire قيمة التخفيض راح تكون على شحال؟ على 90000. درك نشوف هذه 90000 هذه 90000 كي نقسمها على 1000 تعطيني قيمة الحصص التي سنقوم بها. هنا راح en termes d'unité monétaire راح نخفض راس المال. حبيت نعرف هذه 90000 شحال تمثل من حصه، شحال تمثل من حصه. دونك نحكم 90000 نقسمها على 1500 اللي هي قيمه كل حصه. نلقى بلي نلقى 60 حصه، معناها راح نلغي 60 حصه. لازم تعرفوا انه 60 حصه هذه يعني راح لازم نحترم نسب حصص راس المال. معناه هذاك الاكس لاسوسي اكس كان يسال في راس المال يسال 75%، معناه 60% نتاع هذا ماشي 60 معذره 75% من هذه الملغات راح تعطيك اكس. معناه نروح ندير 60 حصه في 75 نلقى 45. معناه هذا لاسوسي اكس راح نقصوا له شحال؟ راح نقصوا له 5. لاسوسي اي المال 25%، دونك 25% من الحصه اللي هي عدد الحصص الملغاه. فينالمون كي ندير 60 نلقى 15 حصه. دونك نومينال نتاع 15 حصه هي 15 في 1500 نلقى 22000. لا فالور نومينال نتاع الحصه الملغاه من عند اكس هي 45 حصه في 1500 اللي هي قيمه كل حصه نلقى 67500.
كي نروح نكتب ليكريتور كونطابل، اذا حبيت ندقق نعرف اكزاكتومون في لو كابيتال ايمي شحال نقص له شحال الاكس شحال نقص له الاي، طلبه واش ندير؟ نكتب 101 وندير له اكس الكابيتال الحصه تاع اكس شحال 67500، نلقى الحصه تاع 22500. هذا باش 50000 حطيت برك لين برك. دونك 1000 بس ما تنساوش انه لا بيرت اللي هي 140000 بلا ريزيرف 50000 لا ريزيرف من عند لو كابيتال. دونك هانا 1000 on a imputé هاد لا بيرت على لي ريزيرف اي لو كابيتال. في الحقيقه سي لا ميم ليكريتور لا ميم كي خفضنا عدد الحصص حبينا نعرفوا شحال حصه اكس وشحال حصه اي. هنا طلبه كان خلاصه لهاد ليكزارسيس لا بيرت هنا سي بون خفض امتصينا لا بيرت 140000. لو كوست فوسيال بيان سور نقص نورمال باسكو دوفيان شحال كابيتال فوسيال نقص بشحال. لو بوست ريسيرف قرينا عليه صودني له ce qui nous donne l'enregistrement de l'opération اللي هو كابيتال ايمي. دابا كان عندي 200 حصه بقيمه 1500. دونك هنا كي كتبنا هذا لو باسيف تلاحظوا تونو لا دوزيام هيبوتيز فيض الحصص اللي كانوا 200 شحال ولاو بقيمه 1500 الحصه الواحده. دونك نقول هذا لو باسيف الفرضيه الثانيه اللي هي حصص ب 60 حصه وحافظنا على القيمه الاسميه للحصه. الكابيتال تاعي ولا 210000 لا ريزيرف ليغال تاع 30000. دونك عندي ملاحظه انه dans le cas où les réserves ne sont pas suffisantes pour résorber la totalité de la le solde est reporté sur l'exercice suivant jusqu'à la limite du 5e exercice. بمعنى المؤسسه ما لحقتش دارت هذه الخدمه غير الا كانت لو سيتير داتو 4 سنين وبود لا 5e اني ما كفاوش القانون يقول لها حق تخليها روبور ديفيسيتير من 4 سنوات. دونك كماني لازم تخلصي له ما كفاوكش. دونك واش تسني لازم من راس المال. اوكي دونك هذه كانت لا تروازيام فورم دو ديميسيون اللي هي ديميسيون بور ريزوربسيون دي بيرت سيتير انه نخفضوا راس المال الخسائر السابقه. دونك c'était vidéo على une des diminutions du capital واضحة. نتمنى لكم والسلام عليكم.